حبيبتي ماسال، دوقي الكريب اللي حضرت لك إياه. بحب الكريب، شكرا كتير. صحة وهنا. يسلم إيديكي، مبينين بشهو، يعطيكي العافية. كومرو ساعدتني، تعبتها معي. ما تعبت، أنا بس كنت عم نفذ تعليماتك. يلا كلي يا سخنة. عن جد طيبين، يسلم ايديكي. وينه كمال؟ ما بده يفطر معنا؟ ها اجا. صباح الخير، رح صب لك كاسة شاي. أنا بصبها عادي، أنتي. صباح الخير حبيبتي، كيفك اليوم؟ منيحة لأنه نارين عملت لي كريب. أعطيني صحنك لأسكب لك. شو نمتي منيح؟ ايه نمت منيح. يلا جهزي حالك، في شغلة بدي خلصها بالأول وبعدين بنمشي. اتفقنا. تعطيني المربى؟ لأنه بحبه مع الكريب. في الفستان اللي كله زرار، بدك اياه؟ ايه ضبيه كتير بحبه، هاد بدي اياه. تكرمي. رح حطه منيح مشان ما يتجعلك. لو تعرفي قديش رح استفقد لك. المهم ترجعي عم تشوفي مثل قبل. يلا هانت، كل الوقت رح ادعي لك. ليش قمتي؟ هي الثياب بتكفي، أنا بدي أطلع على الجنينة، كمال رح يوصل. معلش تسكري لي الشنطة؟ ايه لا تاكلي هم. كمال بده يجي لياخدك على برلين مشان ترجعي وانتي عم تشوفي، وترجعوا تعيشوا حياتكم وتتزوجوا كمان. ومفكرة انه انا رح اسمح لك؟ ما لا، ما رح اقبل، ما رح اقبل ترجعي تشوفي، لاني ما رح اسمح لك تاخدي حبيبي ابدا. نارين، نقزتيني لأنك طلعتي بوشي فجأة. كنت فايتة لأسأل كمال عن شغلة ضرورية. نارين رح يطلع طيب كتير، مبين قوامه بجنن، وما صار رح يطير عقلك. لو تعرفي قديش رح استفقد لك، بس المهم انك ترجعي تشوفي. يلا حبيبتي هانت، رح ادعي لك كل الوقت. ليكي كومرو، أنا طالعة بدي أجيب ماسة من المدرسة. طيب ليش ما دقيتي لكمال يجيبها؟ كان ممكن يجيبها وهو راجع. شبكي حبيبتي، كمال هون إجا قبل شوي، عم يجهزوا حالهم ليمشوا، إن شاء الله يرجعوا لنا بأخبار حلوة. الله ييسر لهم والله يفرح قلبنا. يلا رح امشي، تأخرت. الله معك. شو كنتي لابسة امبارح؟ شو رأيك؟ كنت بدي اجي لعندك بس نارين. احمدي ربك انه نارين ما شافتك. إذا هي مو شايفة ليش أنت متوتر؟ أنا كنت جاية لعندك. لا تخلي جناني يطلع عليكي. كنت بعرف إنه بدك ياني وما عم تقول. اطلعي لبرا فورا. لا تخاف، مثل ما قلت لك هلا هي ما أنا شايفة وما رح تشوف. أنا حاسة بمشاعرك تجاهي اللي عم تخبيهم. أنت ساكت بس كرمال أختي، خايف تعبر عن حبك. أنا خلص ما عاد أتحمل وجود نارين بيناتنا بنوب. عم بتعذب كل ما عم شوفك جنبها، أنا عم موت، ما عم بتحمل. حس فيني بقى، ما حدا رح يساعدك غيري. أنت سمعانة حالك شو عم تخبصي؟ ها؟ لك مستوعبة شو هذا يلي عم تقوليه؟ كمال حاجة تنكر، بكفي. سكتت لك وطولت بالي بس كرمال ما زعل نارين، بس من خوفي عليها ولأنه ما بدي أصدمها إنه أختها اللي لقيتها بعد سنين عم تغدر فيها. بس لا، أنا كنت غلطان، كان لازم خبرها عن حقيقتك، لازم تعرف، لأني ما رح أسمح لمريضة مثلك تضل حوالين نارين. نارين بدها تعرف حقيقتك اليوم. بعد عني، اتركني، شو بك كمان؟ أنت مانك بوعيك، بعد عني، حدا يساعدني. ولك أنت مجنونة؟ شو بك كمان؟ لك أنت بدك تتجوز أختي، حرام اللي عم تعمله فيني. بعد عني نارين، ما بتستاهل تخونها. لا تلمسني كمال، شو صار لك؟ بعد عني. نارين الحقيني. نارين كان عم يحاول يقرب مني.